غادة سليمان، محاضر وعضو في فريق تدريب المدربين السنة الثاني والثالث، حاصل على الدكتوراه في الميكروبيولوجي ومعمل في مستشفى القصر العيني في مجال التحاليل الطبية بمؤسسة العدوى والتدريب. طيب خلينا نبدأ مع بعض. أنا هتعرف عليكم طبعا بس من خلال المشاركات. خلوني في البداية أبدأ مع حضراتكم بورشة عمل. هنتقسم إحنا كام؟ مجموعة من المجموعات هتجاوب على الأسئلة الموجودة ديت. قدامنا 3 دقايق. 3 دقايق. هنجاوب على الأسئلة الموجودة في كل مجموعة. أو كم فرد في المجموعة عمل بحث قبل كده؟ تخصصاتهم إيه؟ إيه المشاكل اللي قابلتك وأنت بتعمل البحث؟ إيه الخطوات اللي استندت عليها أثناء عمل البحث؟ بس في نقاط. يا جماعة. وعليكم السلام. معلش حضرتك هنعرف اسمك عشان نتعرف عليك. طيب اسمي هاني، كنت معاكم تمام. الأستاذ طلبت مننا 4 حاجات. أول حاجة كم فرد في المجموعة اللي عملوا أبحاث، هم 2 بدون ذكر أسماء. 2 من 5 تمام. تخصصاتهم في واحدة في إدارة الجودة والثانية القراءة السريعة. ماشي. الحاجات المشاكل اللي قابلتنا أثناء عمل البحث، المشكلة الأولانية كانت المادة العلمية، وكان التركيز على نقاط معينة زي مثلا كنا عايزين نعمل تقييم الأداء في الجودة بس، فده كان مشكلة صعبة بالنسبة لنا. القراءة السريعة كانت صعوبة، المادة نظري قوي فكان صعب قوي إن أطلع الحاجات اللي أنا محتاجها. الخطوات التي استندت عليها لعمل بحث في نقاط بعض الكتب تمام ومواقع نت وبي دي اف وباوربوينت. شكرا جزيلا. المجموعة الثانية. السلام عليكم. أنا محمد من مجموعة التأليف معاكم. كنا 6 أفراد في التيم، بس من 6 هم اللي عملوا البحث. أستاذ عمرو إبراهيم خريج كلية علوم، كان البحث بتاعه في تكنولوجيا الإشعاعات. وأنا أسامة محمد في كلية هندسة، وكان البحث بتاعي في تكنولوجيا اسمها البي اي ام. ده اللي إن شاء الله بعد التخرج هيبقى مشروع الماجستير بتاعي. الخطوات اللي سند عليها أستاذ عمرو كان عرض الأساس العلمي للنظريات بتاعته، التطبيقات الخاصة عليها بينتقد النظريات ديت. الخطوات اللي أنا سندت عليها أعرف إيه هو البي اي ام، وسندت الكتب والمراجع، وسندت الفيديوهات الموجودة على النت. المشاكل اللي قابلت الأستاذ عمرو ان المنهج اللي هو اللي كان عايز يعمله كان عايز يوصله لكل الناس بحيث ان اي حد يقراه خارج مجال البحث يقدر يفهمه. المشاكل اللي قابلتني ان الوقت المتاح للبحث دوت كان قليل. الحاجه الثانيه المصادر اللي انا كنت بتوصل ليها كانت اغلبيتها لغه انجليزيه، فكانت بتاخد وقت مني عشان اترجمها واصيغها باللغه العربيه كويس. شكرا. مجموعة 3. السلام عليكم. انا اسمي عاصم محمد زكي. احنا مجموعتنا كانت 6 افراد، ال6 عملوا ابحاث بفضل الله، عملوا في المجالات ما شاء الله ما شاء الله يعني. الابحاث كانت في العلوم السياسيه والاداره الاستراتيجيه والتجاره الخارجيه والاقتصاد والمحاسبه الماليه. المشاكل بالنسبه لنا كانت هي المصادر والمراجع والحصول عليها، صعوبة الحصول في أوقات كتير على المصادر يعني المراجع، عدم وجود آراء موضوعية لحد كبير، الآراء بتبقى يا يمين قوي يا شمال قوي، وده أكتر من حد شاور على كده يعني. وبعدين كمان البعض اللي كان بيبتدي لأول مرة كان عنده صعوبة في البداية وتنسيق الأفكار تبتدي إزاي. طيب إحنا عملنا إيه لما جينا نعمل بحث؟ أغلبنا استقر على فكرة إن إحنا بنحدد الموضوع الفكرة الأول، بعد كده بندور على الناس اللي كتبوا في الموضوع ده قبل كده سواء زملاء أو أساتذة أو كده، يعني بنستعين بخبرات سابقة. وبعد كده بنجهز بقى المصادر والمراجع دي وبنرتب المحتوى، وبعد كده بنكتب مقدمة والموضوع والخلاصة والتوصيات. مشاكل انا احمد هشام معاكم في تي او تي. العمل احنا فريق مكون من 5، ال5 عملوا ابحاث تمام. كان في ابحاث في التعليم، الاستاذ احمد شعبان والاستاذ محمد سعد عمل بحث طبي. انا عملت بحث عن التاريخ ايطاليا. الاستاذ احمد هشام عمل بحث اداري، والاستاذ عز العرب عمل بحث اقتصادي. المشاكل اللي واجهت ال4 افراد في الفريق اتعدمت كان جمع البيانات والمراجع تمام.
كنت انا معاهم برضه، كان جمع البيانات والمراجع، وصول المراجع يعني، وتكوين فريق في عمل البحث وتوثيق البيانات دي. هم استندوا على بعض الخطوات اللي هي تحديد مشكله البحث، لان الاربع ابحاث كانوا عن مشاكل، تحديد المشاكل، وبعد كده حطوا الحلول المناسبه للمشاكل دي وبداوا يطبقوا الحلول دي عشان يوصلوا البحث امثل. اما انا في البحث بتاعي كان عن التاريخ، بدات احدد الحقبه التاريخيه اللي انا هعمل عنها البحث كلها، وبعد كده وصلت للمصادر الموثوقه اللي انا هبدا اشتغل منها وبناء عليها، وبعد كده اتاكدت من صحه المعلومات دي من المشرفين اللي كانوا معايا على البحث، وبعد كده صبت المعلومات دي ووصلت لنهايه البحث. انتوا 4 بس؟ انتوا 4 مجموعات؟ طيب جميل قوي. تقريبا نسبة كويسة جدا عملت أبحاث، فده هيساعدنا النهارده إن احنا ما نقفش كتير. بالنسبة للمشاكل تقريبا المراجع وطول الوقت. طيب هنتكلم النهارده عن البحث. طب البحث ده ليه مستويات؟ ليه مستويات. تقريبا حضراتكم يعني مدة البحث كانت قد ايه؟ شهر. شهرين. طيب تقريبا هو فعلا احنا عندنا مستويات البحث، او نعرف الاول البحث العلمي هو دراسة متخصصة في موضوع معين حسب مناهج واصول معينة. مش بحث علمي معناها ان بنتكلم للناس بتوع علمي، لا، بحث علمي معناه انه حسب مناهج علميه محدده، عشان اللي هو عامل في الناحيه النظريه او الادبيه، فده ايضا هو اسمه بحث علمي. طيب بالنسبه لمستويات البحوث عندنا 3 مستويات. مستوى اللي هو مستوى بحوث قصيره، دي اللي هي بتبقى اسمها التيرم بيبر، بتبقى على قد مستوى التيرم، اللي هو زي ما حضراتكم قلتوا كده شهر، شهرين، 3، ممكن 6 شهور، ده كمان بيعتبر تيرم بيبر. في بقى المستويات الثانيه الاعلى اللي هو بيبقى مستوى الماجستير والدكتوراه، ده بياخد حاجه بتاعت كل واحد فيهم 5 سنوات، وبيبقى الطبيعه بتاعته مختلفه شويه. هنمشي مع بعض بقى في اعداد البحث. احنا اتفقنا ان احنا البحث اللي هنتكلم عليه اللي هو البحث القصير، اللي هو فيه يدوب الطالب او اللي بيعمل البحث ده مطلوب منه انه يتعمق في البحث، مش مطلوب منه انه يدينا معلومات جديده. خلاص؟ طيب بالنسبه للاعداد للبحث، اول حاجه بنعملها ايه؟ الفكره. حل الموضوع. تحديد المشكله. تحديد مشكله البحث. تمام. يعني اختيار الموضوع. اختيار الموضوع. جميل قوي. يبقى اول حاجه بنعملها اختيار الموضوع. طب اختيار الموضوع، هل حضرتك على طول بتبقى مخير في اختياره ولا بتبقى مجبر ساعات على الموضوع ده؟ يعني حد كلفك ان انت هتتكلم في الموضوع ده؟ غالبا مجبر يعني. تقريبا مجبر. طيب لو عند حضرتك الخيار ان انت تختار الموضوع دوت، هتختاره على حسب نقطتين مهمين جدا. اول نقطه التمكن، علشان ما اجيش اقول مثلا طول الماده العلميه او ان انا لا البحث ما عرفتش اشتغل عليه او كان صعب بالنسبه لي. فاول حاجه هتختارها التمكن. التمكن ده هيساعدك من ايه؟ ان انت وانت بتكتب الماده العلميه هتبقى بالنسبه لك سهله. وانت بتولد الافكار، لان انت بتختار موضوع، ولكن بعد ما تختار الموضوع مش فيه افراغ وتشعبات في الموضوع ده، مين اللي هيديها لك غير لو انت اصلا متمكن في الموضوع دوت، فبتقدر تطلع الافكار ديت وتولدها. في جزئيه ثانيه طبعا ممكن ان انت تختار على اساسها الموضوع، ان انت تكون يعني عندك شغف رهيب او يعني حاسس ان انت نفسك تتعلم الموضوع ده، فبالتالي بتختار الموضوع دوت. ده بيساعدك في ايه برضه الجزئيه ديت؟ ان انت بتقدر تولد افكار بشكل قوي جدا. هي جت الساعه 6:30. يبقى دول لو انت عندك اختيار يعني الحريه، يبقى هتختار بناء على الجزئيتين دول. طيب لو انت بقى ما عندكش حريه، او لو عندك حريه، هنكمل بقى في بقيه النقاط ديت اللي هي نمره 1، ان حضرتك لازم الوقت
طول الماده العلميه، شايفين طول الماده العلميه ديت؟ انا وقتي صغير قد كده، ما اختارش موضوع كبير، لازم اختار موضوع قد الوقت المطلوب مني احضره فيه. دي من الحاجات المهمه. نمره 2 وفره المراجع، لازم ابقى متاكده قبل ما ابدا في اختيار الموضوع ان انا عندي مراجع كتيره فيه، ان انا لما ارجع لها لا هي دي هتبقى كافيه بالنسبه لي. نمره 3 ودي مهمه جدا، الماده العلميه اللي احنا بنتكلم عليها النهارده هتتحول لماده تدريبيه، يبقى لازم اشوف اهداف المؤسسه اللي انا هدي فيها الماده ديت، هل متناسبه مع الموضوع اللي انا اخترته ولا لا؟ وهل الفئه المستهدفه متناسبه مع الموضوع اللي انا اخترته ولا لا؟ تمام؟ واصل الموضوع كده؟ طيب نمره 2 بنختار ايه؟ البحث عن المراجع، صح؟ بالنسبه للبحث عن المراجع، مهم عندنا ان المراجع اللي احنا بنختارها ما يكونش فات عليها 5 سنين ورا، يعني ما تبقاش متاخره 5 سنين، اكتر من كده لا. العلم بيتقدم والابحاث مستمره، فبيبقى زي بحث متقادم، يعني لو اخترت مراجع قديمه مش في كل المراجع ولكن في معظم المراجع لازم تبقى مراجع حديثه. طيب انا هقرا المراجع كلها؟ هقعد اقرا كل المراجع ديت عشان اختار المراجع اللي انا هستعملها؟ طب بعمل ايه؟ استعين كده. النقاط اللي انا محتاجها ببص عليها من خلال مثلا فهرس، من خلال الداتا اللي موجود، انا بعرف انا عايز ايه وابدا اشتغل عليه. صح. بالنسبه للمراجع انا بمسكها بقرا المقدمه والخاتمه والفهرس، دول كفيلين يقولوا لي ان المرجع ده انا هبقى محتاجاه ولا لا. طيب توليد الافكار، احنا اتفقنا علشان يبقى عندنا انا بختار الموضوع الاساسي، ولكن طيب بالنسبه لتوليد الافكار، احنا بعد ما اخترنا عنوان البحث المفروض ببتدي اشوف العناوين الفرعيه اللي انا هتكلم فيها. طب هعملها ازاي؟ في دماغي، صح؟ هتفضل تتقال في دماغي كده. طب هل في دماغي كافيه انها تفضل موجوده؟ هقدر اشوفها؟ لا، ببتدي انزلها في ورقه، فبعمل حاجه اسمها الخريطه الذهنيه. هنا اهو في توليد الافكار بستخدم الخريطه الذهنيه، بتفيدني جدا جدا لان كل اللي انا بشوفه هنا الخريطه الذهنيه دي بالظبط بتعمل زي الذاكره التصويريه اللي هي بتاعت المخ، طريقه عمل الدماغ بالظبط. فانت كل اللي انت بتفكر فيه بتبتدي تشوفه بس بطريقه يعني بالظبط عشوائيه مش مرتبه، بتختلف عن الفهرس في ان الفهرس بيبقى مرتب، انما الخريطه الذهنيه بتبقى حاجه عشوائيه. طيب خلينا نختار موضوع، يعني نشوف ازاي ممكن نعمل خريطه ذهنيه وممكن ازاي نولد افكار من اي موضوع نختاره. الكتاب بتاعكم قريتوه اللي هو العلم وبناء الامم، قريتوه؟ ايه يا جماعه؟ شغالين طيب جميل قوي. وانا بقرا الكتاب ده او بتصفحه سريعا، حقيقي ما قريتوش قراءه كامله بس بتصفحه سريعا بطريقه الخريطه الذهنيه. عجبني قوي الفصل بتاع بناء او صناعه العلماء. الباب الثاني. جميل، صح فعلا هو الباب الثاني. فهنختار صناعه العلماء ان احنا نبتدي نعمل منه الخريطه الذهنيه بتاعتنا. صناعه العالم دي الموضوع بتاع البحث بتاعنا. ممكن نغير بس القلم عشان مش شايفه صحيح. صناعة العالم ديت الفكرة الرئيسية أو موضوعنا اللي احنا اخترناه. طيب عايزين نولد بقى في أفكار، تفتكروا نتكلم عن التربية. إيه؟ نشأة العالم. نشأة العالم، جميل قوي. نشأة العالم. إيه تاني؟ ممكن نتكلم على دور المجتمع. على إيه؟ دور المجتمع. دور المجتمع، جميل جدا. احتياجات العالم. احتياجات العالم. صفات العلماء. الايه؟ صفات العلماء. صفات العلماء، حلو جدا. شيوخ العلماء.
وكيفية أو المهارات المطلوبة. تدريس للعالم. حلو جدا. طيب تفتكروا نشأة العالم ودور المجتمع واحتياجات العالم كل دول ممكن ندمجهم في باب واحد او فرع واحد، ولا لازم كل واحده فيهم تبقى فرع؟ ممكن ندمجهم؟ ممكن عنوان واحد. افندم؟ يبقى عنوان واحد اللي هو تنشئة العالم بشكل عام. جميل جدا. يبقى ممكن احط دور المجتمع تحت نشأة العالم، وممكن احط احتياجات العالم تحت نشأة العالم. طب مش كل ده ممكن احطه تحت صفات العالم؟ مش صفات العالم دوت بتبقى صفات مثلا، خلينا نمسك صفات العالم ممكن تبقى صفات ذهنيه، اخلاقيه، شخصية. ماشي شخصيه، ممكن صحيه او جسمانيه، ماشي. ممكن صفات نابعه من تنشئه معينه، علمية. تنشئه علميه مثلا، هنا بقى في تنشئه، يعني خدت كل دوت حطيته في حته صفات العالم. مهم جدا وانا بقسم يبقى عندي باب رئيسي او فكره رئيسيه متفرع منها افكار، ولكن الفكره دي فكره فرعيه، بس دلوقتي اصبحت فكره رئيسيه لمين؟ لكل اللي تحتها هنا اهو، صح؟ يبقى انا كل اللي انا كاتباه هنا اهو حطيته في تنشئه العالم اللي هي تحت صفات العلم. ممكن نتكلم تاني في العلم وانواعه؟ ممكن؟ طيب بالنسبه للعلم وانواعه ده بقى دلوقتي باب رئيسي او فكره رئيسيه، ممكن اطلع منها ايه؟ مش تعريف العلم؟ صح؟ تعريف للعلم او تعريف للعلم، وممكن نطلع منها انواع العلم، صح؟ اثر العلم، فضل العلم. جميل جميل. يعني احنا دلوقتي بنتكلم هنا على انواع العلم، عايزه اطلع منها حاجه، ممكن اطلع منها تطلع منها علم شرعي وعلم حياتي. جميل جدا. علم شرعي وعلم حياتي. بعد كده دول اطلع منهم النظر التطبيقي. اطلع منهم الحياتي ده زي ايه؟ النظر العلوم الإنسانية. الطب مثلا. انا افرطها شويه. كيمياء. ماشي كيمياء، هندسة وطب. فيزياء، هندسة. فلك، هندسه، طب، وحاجات كتير قوي، صح؟ فاصبح الفرعي اصبح ايه؟ اساسي رئيسي لمين؟ لكل دول. طيب ده هو صناعه العالم، فممكن يبقى ليه كمان باب عايزه اتكلم عن خطوات صناعه العالم، صح؟ او خطوات بناء العالم. دي كل ده انا بعمل ايه؟ بولد افكار. انا هستخدم مين فيهم؟ انا مش عارفه، بس انا بطلع افكار. خلاص؟ طيب بعد ما عملنا دوت دي اللي هي توليد الافكار او دي الخريطه الذهنيه. دي ممكن تكون بتاعتي بس مش بتاعت حد تاني. ممكن حضرتك هتاخد منها حاجات وحاجات تانيه هتضيفها، كل واحد والافكار اللي دخلت له. عشان كده بنبقى مختلفين، كل واحد بيكتب ايه او يفكر ازاي او موضوع البحث بتاعه شكله ايه. بعد ما وصلنا لكده عايزين ننظم الافكار دي، نكتبها بطريقه تنظيميه. تجميع وتنظيم الافكار. هننظمها ازاي ونجمعها ازاي؟ بعد ما خلصنا كل الكلام دوت بنجيب ورقه. الورقه بتاعتنا شكلها اهو. هنبتدي في الورقه ديت ورقه فاضيه، ورق فاضي كتير بنجيبه بناء على ايه؟ على عدد الافرع اللي انا هتكلم فيها كلها. هبتدي اعمل في هنا اهو في النص هكتب العنوان الرئيسي اللي هي ايه؟ علوم حياتيه مثلا اهي، علوم
حياتية واكتب تحتها الفلك. هتكلم عن الفلك. فاكرين المراجع اللي احنا حضرناها اللي احنا جبناها كتيرة قوي اللي احنا جبناها؟ طب هنعمل بيها ايه؟ ندور على حته الفلك فيها كلها. هبتدي كل المراجع اللي انا جبتها بعد ما قريتها وعرفت كل واحده فيها ايه، قريت اللي هو الايه المقدمه والقادمه والفارس. ببتدي ارقم المراجع دي، اقول ده المرجع رقم 1 ده 2 3 4 5 لغايه ما اخلص كل المراجع اللي عندي. وبعدين ابتدي في الورقه دي امسك المرجع رقم 1 اهو كتبته 1 ما كتبتش اسمه، كل ده تسهيل عليا. كتبت المرجع رقم 1 بيتكلم عن الفلك في صفحه مثلا 275 واكتب هنا 275. المرجع رقم 2 في نفس الورقه اللي بتتكلم عن الفلك مثلا في صفحه رقم 6. مرجع 3 في صفحه 312. مرجع 4 5 6 7 8 10. كل المراجع اللي انا جمعتها ابتدي اعمل لها كده اهو واشوف في انهي صفحه اللي هي بتتكلم عن الفلك. كده انا خلصت الفلك. اعمل صفحه ثانيه علوم حياتيه مثلا الهندسه واعمل فيها نفس الكلام ده. كل الكلام كل الورق ده بعمله على كل الافرع اللي عندي. واصله كده يا جماعه؟ في حد طيب لغايه هنا اهو انا عملت تجميع وتنظيم للافكار. طب عايزين نكتب بقى. ندخل في موضوع خطوات الكتابه. طب اكتب بقى ايه؟ وهبدا بايه؟ ببتدي بعد كده اهو امسك ورقه العلوم الحياتيه عن الفلك. امسك المرجع رقم 1 اقرا صفحه 275 لغايه ما اخلص جزء الفلك اللي فيها. وامسك المرجع رقم 2 اقراه لغايه ما اخلص الجزء الخاص بالفلك، وكذلك 3 و4 و5 لغايه ما اخلص كل المراجع اللي انا حطاها هنا. خلصتها تماما قراءة وقراءة وافية جدا جدا جدا. طول ما انا بحضر الورقه ديت لو في استشهادات بكتبها، لو في صور معينه جداول تشارتس عايزه اضيفها، كل ده بضيفها في الورقه ديت. بعد ما قريت كويس جدا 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 اجيب ورقه بيضاء ثانيه وابتدي اكتب اللي انا فهمته. اكتب اللي انا فهمته باسلوبي انا. طب ليه بعمل كده؟ طب ما انا ممكن اخد من المرجع الاولاني واخده واكتب، المرجع الثاني اخده واكتب. هتلاقي الاسلوب بتاع الكاتب بتاع كل مرجع يعني الكتابه كلها مش ماشيه مع بعضها. هتلاقيني في كل واحده كاتبه اسلوب الكاتب مش اسلوبي انا. ففي النهايه مش هيطلع عندك حاجه متناسقه. فبعد ما بقرا قراءه وافيه جدا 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 وقبلها ببقى فاهمه كل كلمه مكتوبه ازاي وهدف الباحث او المرجع ده ايه بالظبط، ابتدي اجمع انا واكتب بطريقتي انا لغايه ما ابتدي يبقى الورقه بتاعت الفلك انا حضرتهم طلعوا 5 6 ورقات 10 ورقات ايا كان كتبتهم تماما، وكذلك في كل الموضوع ده. طيب بعمل ايه بعد ما اخلص؟ يعني ده بينطبق على رساله الماجستير. بحط فين بقى ما هو انا مش هتكلم على الماجستير لسبب الماجستير ليها طريقه خاصه وهو ده مش موضوعنا النهارده. لو حضرتك مهتم قوي بالموضوع دوت انا ممكن بعد المحاضره اقعد محاضره. هو ده كمان بينطبق يا جماعه على التلخيص اللي انتوا بتعملوه. فاكرين التلخيص بتاع كل شهر؟ ده هيساعدكم جدا. هي دي الطريقه المثلى في التلخيص. التلخيص بقى انت بس بتكتب بايه؟ بهدف المهم جدا ان انت وانت بتكتب تبقى عارف هدف اللي كاتب الكتاب، فبتكتب بالهدف بتاعه مش بهدفك انت. تمام؟ بعد ما خلصت كل الحاجات الافرع بتاعه العلوم الحياتيه، لو عايزه اضيف مقدمه صغيره او كبيره للباب دوت ابتدي اضيف. لو مش عايزه لا خلاص بكتب علوم حياتيه وبحط المجموعه اللي ورا بعضها في الجزئيه دي. بعد ما خلصت العلوم الحياتيه والعلوم الشرعيه بفروعها كلها ببدا برضه ده بقى دلوقتي عندي باب اصلي
يعني فكره رئيسيه، ببتدي لو عايزه احط له مقدمه ابتدي احطها، مش عايزه احط مقدمه وعايزه اقول ان انواع العلم واكتب تحتها شرعي وحياتي فقط وابتدي اسرد كل اللي انا كاتباه كان بها. خلاص وصلنا للحته ديت. طيب بعد ما كتبنا الجزئيه ديت يعني خلاص احنا كتبنا المحتوى. كده حضرتك كتبت ايه؟ محتوى للبحث بتاعك. وانا بعمل مثلا في تلخيص الكتاب في حقائق علميه مجرده، يعني مثلا ذكر احصاءات على ماليزيا كذا كذا كذا. حضرتك الحقائق دي انا مش هقدر اقعد الخصها. حضرتك انا وانا بتكلم قلت لو في استشهادات، لو في اي احصائيات، لو في اي حاجه بتتحط كما هي كوبي وبيست، دي ما تقدرش حضرتك تحط وجهه نظرك فيها ابدا. دي احصائيات ناس عاملاها فبنزلها زي ما هي. يا اما ما اجيبش سيرتها اصلا. يا اما ما اجيبش سيرتها اصلا. اذا مش عايز تضيفها كان بيها، عايز تضيفها يبقى لازم تتحط المصدر لازم يرجع لصاحبه. لازم تحط في الدراسه. طيب الخطوه اللي بعد كده بكتبها الخاتمه. بعد ما بكتب المحتوى بكتب الخاتمه. انا خلصت كتابه كل الموضوع اللي احنا اتكلمنا عليه دوت بفكره رئيسيه وابواب وفصول وافرع وكل حاجه خلصتها، ابتدي اكتب الخاتمه. الخاتمه دي بتقول ايه؟ زي حاجه يعني نتيجه نهائيه انت طلعت بيها، دي ممكن تحط فيها وجهه نظرك. النتيجه النهائيه اللي انت طلعت بيها ايه؟ من كل البحث ده، والله انا طلعت ان العالم محتاج لوجود او الامه محتاجه لوجود علماء، وده هيتم من خلال ان انا ابتدي صناعه العالم، وبتبدا من عند التنشئه في البيت ودور مثلا رجال الاعمال، كلها حاجات بسيطه. مش بقول كل اللي انا قلته تاني، ولكن التكرار مش مطلوب نهائي، ولكن بقول حاجات تقول انا ايه النتيجه اللي انا طلعت بيها من البحث دوت. بعد كده بنكتب المقدمه. المقدمه بتكتب اخر حاجه، عشان بعد ما بتكتب الخاتمه وبتبقى عارف البنود او المحتوى اللي انت كتبته والابواب اللي انت ادركتها كلها وعارف انت كتبت فيها ايه تماما، بتبتدي تكتب المقدمه. في المقدمه بنكتب ايه؟ بنكتب الهدف بتاعك من عمل البحث. ممكن يبقى هدف معلن قوي وممكن يبقى هدف داخلي، يعني كده مش باين قوي. ضمن صحيح. من الحاجات المهمه جدا في المقدمه ان انت بتبدا في البدايه تكتب زي حاجه عامه، جزء عام عن الموضوع، عن العلم، جزء عام، وبعدين تبدا تدخل للتخصص، يعني من العام للخاص. كمان في المقدمه ممكن تكتب البنود اللي انت يعني يتضمنها البحث بتاعك. هتقول مثلا هتكلم في صفات العالم، هتطرق لانواع العلم، ممكن تجيب دي سيرتها في المقدمه. عشان كده دايما بيقول لك لما تيجي تختار المراجع بتختارها من قراءه المقدمه والخاتمه والفهرس. في بعد كده قائمه الجداول، يعني لو عندك جداول محطوطه، انتوا شايفين في اللي هو الكتاب بتاع العلم وبناء الامم في جداول، في اسمه ايه دوت، في ايه؟ تشارتس، حاجات زي كده فعلا، رسومات بيانيه فعلا، جداول كتيره جدا. فدي ممكن تعمل لها جدول لوحدها وتقول في الجدول يعني الجدول كذا في الصفحه كذا والمؤلف بتاعه كذا، او الحته دي واخدها من الجزئيه الفلانيه. اخر حاجه بتحطها اللي هي قائمه المراجع. المراجع مهمه جدا، دي بتقول انت البحث بتاعك جاي فعلا من مراجع موثوق فيها ولا لا. طب بنكتب المراجع ازاي؟ بتتكتب بالطريقه دي. اول حاجه بتكتب لقب المؤلف، اسمه، سنه النشر، عنوان الكتاب، رقم الطبعه، دار النشر والناشر. دار النشر والناشر لو الاثنين واحد بيدمجوا مع بعض. عنوان الكتاب بيكتب بولد، ما بيكتبش زي بقيه القائمه. طب لما باجي بحط المراجع بحطها ازاي؟ بحطها
أبجديا. يعني إيه؟ ألف ب ت س. طيب لو أنا جيت لقيت عندي مثلا مؤلف اسمه محمد محمود. محمد محمود ده مؤلف بس ألف كتاب سنة 2005 وألف كتاب سنة 2015. حط أنهي الأول؟ الأقدم فعلا. حط الأقدم وبعدين الأحدث عشان لو قابلت الجزئية دي. هتشوفوا دلوقتي فيديو وتعلقوا عليه. Okay, class. Shh. I'm giving each group of you a different era of history to research. And the question is, what impact did your era have on the modern world? So Sarah, your group has the ancient Greeks. Ravi, you've got the Romans. And Danny's group gets, yes, a bit of a challenge for you. You get the Middle Ages. Some even call it the Dark Ages. Boring. See how you get on. Yes, miss. So, Serene, yes, you get the Renaissance. Is that the librarian? I guess so. How are the Dark Ages going to have anything to do with us? Excuse me. Sorry to bother you. What do you want? We need to find out what impact the Dark Ages had on the modern world. Never was a period of history so poorly named. Don't touch. It's priceless. And I suppose someone's been filling your head with the usual nonsense, eh? 1,000 wasted years. A black hole in history, am I right? Yeah, sort of. You see, it's always the same. You assume it was all mud, disease, death and destruction, with marauding mobs of barbarians ripping down the good of former civilizations, burning and plundering as they went. Nothing of any worth invented either, eh? Oh, no. Go on, Beofrey. Sorry to bother you. Come on, it's probably not worth it. Everyone knows that the Greeks and Romans invented everything anyway. Oh, did they now? And you're sure about that, are you? You know, I might just have something for you. You seem to be up to the task. I suppose I could... Follow me. I've got just the book for you. Where are we going? I don't know. Ask him. Excuse me. Where are we going? From darkness into light, my young friend. From ocean onto land, there are things you should know. Oh, yes, indeed. Yes, indeed. Now, I know I left it round here somewhere. Ah, here it is. Now, take a look. If you dare. What's going on? Welcome to the Dark Ages, or as it should be known, the Golden Ages.
Who are you? I am Al-Jazari, engineer and ingenious inventor. I thought you said this was the Dark Ages. It doesn't look very dark. That's because it's all a matter of perspective, my soon-to-be illuminated friend. Of course, there are parts of the world that weren't dark at all, but in a civilization that stretched from Spain to China, the golden rays of discovery and invention shone over everything. What civilization? The Muslim civilization, my young friend. Through scholars and scientists of various faiths, some of the most important discoveries known to man were made at this time. Discoveries that drew on knowledge of the ancients, but have more connections with your modern world than you could possibly ever imagine. Like what? Well, all sorts of things. I've got to get a picture of this. I knew it was a good idea. Who are you? Allow me to introduce Ibn al-Haytham, a great scientist whose ideas led to the invention of the camera. You invented the camera. I laid the foundations for modern cameras by explaining how our eyes work. I found a way of projecting an image onto another surface through a small hole in a dark room, later called camera obscura. Think of all the things that evolved from this discovery. Cameras, cinema, all share the same principle. Cool. Look out below! Who's that? That's my good friend, Abbas ibn Farnas, who gazed up to the heavens, passionate in his belief that man could fly. Whoa. Indeed, he dared to dream about flying 1,000 years before the Wright brothers. Do you know you all take your jet-setting holidays for granted, so it only seems fair to remember Abbas ibn Farnas. Stand by. I'm ready for takeoff. He did forget one thing, though. A tail, useful for landing. My back. Is there a doctor in the house? Did someone call? Ah, my old friend, why don't you introduce yourself to my young guests? I am Abul Qasim al-Zahrawi. Many call me the father of surgery. Did you actually do surgery back then? Of course we did. In fact, many of the surgical tools that I invented are still used in your modern hospitals. Excuse me, a patient needs my attention. Scalpel? I think I may need some stitches. In that case, I'll use catgut. Catgut? From the gut of animals. Perfect for stitching up internal wounds. Your surgeons are still using it today. Sorry, mustache. Who's she? That's Maryam al-Astrolabi, one of the many brilliant women of her time. She made sophisticated astrolabes. Astro what? Astrolabes. They show the sky and the stars on a small flat plate you can hold in your hand. Think of them as ancient calculating or timekeeping devices. Today you have your watch, your compass, satellite navigation, helping people and explorers travel the world. Science at its brilliant best. And all these things were developed during the Golden Ages. And that's just the tip of the iceberg. There were thousands of other inventions covering all areas of life, and in the years that followed, their influence spread across the whole of medieval Europe. So you see, it wasn't so dark after all. What about you? Me? What did you invent? Well, I don't want to be big-headed, but I made some groundbreaking advances in engineering. I suppose my most significant discovery converted rotary motion into linear motion using a crank and connecting rod. It's essential in pumps and engines. In fact, I've no idea how the Industrial Revolution could have happened
hundreds of years later. Without such a device, not that I ever get the credit I deserve. But my crowning glory was my amazing time-telling machine, my legendary elephant clock. It's a clock. Yes. Dozens of components collected from different cultures around the world. Indian, Greek, Arabian, Egyptian, Chinese. Wow. A United Nations clock. That is pretty cool. Does it actually tell the time? Wow, yes, of course. If it wasn't for me, thousands of people would be late for everything. Speaking of time, we better get you back. And remember, spread the word. This was a golden age, and I've only shown you a tiny part of this wondrous time. There are countless other scientists and inventions directly connected to your modern world. You're just going to have to find out for yourselves. No, wait. Whoa. Did you? Yeah. That wasn't quite so boring. Come on, we're gonna be late. So, what have we learned? The Romans, the Greeks, the Renaissance, and the Industrial Revolution all have great relevance to us today. Where's Danny's group? Just there, miss. Ah, our intrepid Dark Ages group. You probably had a much harder time finding any connections with the modern world. Actually, miss, that's not strictly true. طيب حد عنده أي استفسار في الجزء اللي فات؟ طب معلش استفسار بالنسبه للخرائط الذهنيه للشخص اللي هو اصلا ما كانش متعود على القراءه من الاول، فان هو يقرا كتاب من ورا كتير بيتعب نفسيا دماغه. انا عايزه اقول لك انا ما قراتش الكتاب بتاعه. انا ما قراتوش بس عملت له خريطه. ممكن دلوقتي اتكلم مع اي حد فيكم في الكتاب. يعني حاول كل حاجه بالمحاوله نعم ده الكتاب اللي عندك في شهر اهو الكتاب. انا قبل ما اجي لكم يعني قبل ما احضر بعد البنات يوم الاحد عملت الورقه دي، خدت فكره كامله عن الكتاب اللي بيتكلم عنه. فبالخرائط الذهنيه اللي عنده طريقه افضل يا جماعه ممكن يستخدمها، ولكن بالخريطه الذهنيه بتحل حاجات كتير جدا جدا. واللي عايز يقرا اكتر فيها ويعرف اكتر عنها طبعا اللي هو المؤلف بتاعها اللي هو توني جيزان، فترجعوا له هتلاقوا حاجات اكتر تفصيلا. معلش الاسم تاني عشان ابدا بقى واخلص. توني جيزان. ايوه. الافكار الذهنيه محتاجه خيال شويه او محتاجه تخيل شويه او محتاجه معاني كتير معايا. هي افكار ذهنيه. الخرائط الذهنيه. الخرائط الذهنيه محتاج مثلا اطلع مثلا من العلم بانواعه ولازم ابقى عارف اطلع منها ازاي بقى. ما عنديش الخيال ان انا اقدر اوصل للحته الثانيه. طيب هناخد ورشه عمل النهارده وانت لوحدك كده مجموعه وهتقعد تطلع هتعملها لوحدك، انت مجموعه لوحدك وهحاوريك ازاي ممكن تطلع حاجات كتير جدا من الفكره الصغيره اللي انت هتختارها. انا وانت هنبقى مجموعه مع بعض. السلام عليكم. انا عايز اقول حاجه ان احنا يا جماعه حضرنا مع المهندس علاء الشهر اللي فات محاضره عن الخرائط الذهنيه، والحقيقه انا شخصيا كنت اول مره اعرفها وعرفتها وما جربتهاش لسه بس عرفتها كويس جدا، وهو الحقيقه عنده الاسلوب يخلي الموضوع اسهل ما يكون ان شاء الله. جميل جدا. يبقى بعد كده ان شاء الله باشمهندس علاء اي خدمه رئيس. الماركت بيتعمل لك ازاي؟ هناخد دلوقتي
طيب هو فعلا يلا يا دي قلشه دي مش بتاع دي قلشه مش قلشه والله. حد يا جماعه عايز يدفع حاجه نبتدي خلاص. احنا خلصنا اللي هي طريقه عمل البحث او الوصول للمنتج بتاعنا اللي هو اسمه ايه؟ الماده العلميه اللي انتم ان شاء الله هتكملوا وتحولوها لماده تدريبيه. هناخد دلوقتي فن التأليف. حد يعرف حاجه عن فن التأليف؟ واجتهاد كده والتأليف يعني إيجاد من عدم. من عدم. لا مش شرط يكون مش شرط يكون من عدم، بس ممكن يبقى من عدم ولكن مش شرط. والله التأليف هو تأليف الأرض مختلفة وإيجاد الحقيقة مكانها، يعني الواحد يبقى أول من كذا مصدر وبعدين يشوف بقى إيه ده مقنع ده مش مقنع ويقعد يشقق بقى ويوصل للحاجة الحقيقية يعني. طيب خلينا نشوف فن التأليف اللي احنا محضرينه النهارده عبارة عن فن التأليف فيه 3 أنواع من التأليف. في القصص القصيرة أو قصص الأطفال، ده فن من فنون التأليف. وفي تاني روايات نوفلز، ده فن من فنون التأليف. لكن اللي احنا هنشتغل عليه النهارده اسمه فن النو هاو أو المعرفة. هو ده اللي احنا هنشتغل عليه النهارده، ازاي نألف كتاب في علم مثلا تنمية المهارات التنمية البشرية، ازاي ألف كتاب في علم الهندسة، في علوم الطب، في علوم الجراحة، ازاي تألف كتاب في المواضيع دي اسمها مواضيع النو هاو او المعرفة. أول حاجة هنتكلم عليها زي بالظبط، هي مش بتختلف كتير عن البحث اللي احنا خدناه، فهنتكلم عن اختيار الموضوع. بالنسبة للكتابة بقى أو التأليف، حضرتك بتبقى مخير تماما، أنت اللي بتختار الموضوع، فما فيهوش إجبار. أنت أكتب في الموضوع ده بالذات. لما أكون لازم أكون متمكن. التمكين ده مهم جدا، أو عملية التمكن مهمة جدا. أو لو عندي سبب أساسي خليني أألف، يعني لو في كتب كتيرة في البرنامج في الموضوع ده، إيه اللي يخليني أألف فيه؟ لازم يبقى في سبب وجيه يخليني أألف في الموضوع دوت. أول حاجة جديدة. هقول حاجة جديدة أكيد طبعا. ده سبب وجيه. طيب بالنسبة للتمكن، التمكن ده من خلال يكون قريب من 50 ل 70 كتاب، يا إما تقدر تقف هنا تبقى حضرتك قاعد كده اقول لك محمد تعالى لو سمحت حضر لنا لمده ساعه متواصله في الموضوع دوت باسلوب ومنهج علمي بحت. يعني مش كلام بجيبه وخلاص، لا ده يعني بمنهج علمي، بتكلم بمنهج علمي لمده ساعه واعرف احاضر. دول الحاجتين او النقطتين اللي يخلوني متمكن في الماده دي واقدر االف فيها. تاني اللي يخليني أألف يا إما التمكين، إن أنا متمكنة من الكتاب اللي أنا هألفه أو الموضوع اللي أنا هألفه، يا إما في سبب وجيه. خلاص؟ بالنسبة للتمكين في شرطين، أحدهما لو توافر ده كافي إن حضرتك تألف، يا إما قرأت من 50 ل 70 كتاب في الموضوع دوت، أو حضرتك نعم في موضوع واحد اللي انت هتألف فيه، ما هو حضرتك هتألف في موضوع واحد صح؟ تقرا من 50 ل 70 كتاب فيه، او ان انت تقدر تقوم تحاضر لمده ساعه بدون تحضير باسلوب علمي. انا هقدر احاضر بدون تحضير لمده ساعه من غير ما اكون قريت 50 70 كتاب؟ أكيد لازم أكون يعني دي او دي؟ نعم؟ يعني انا هقدر احاضر لمده ساعه بدون تحضير من غير ما اكون قريت قبل كده 50 70 كتاب او ما عنديش 20 سنه از اكسبيرينس في المجال نفسه. يبقى ده معناه ان انت لازم يكون عندك الخبره ديت والقراءات دي، ده اساس شرط اساسي عشان تالف. طيب بالنسبه لسبب وجيه، ممكن يكون حد كتب في الموضوع ده قبل كده بس كتب لسن مثلا المراهقين وانت عايز تكتب للصغيرين، فده ممكن يحتمل ان انت السن الاصغر، فممكن ده
يبقى سبب وجيه ان انت تكتب، او للسن الاكبر ده سبب وجيه ان انت تكتب. طيب ممكن يكون حد فعلا كتب فيه ولكن اسلوبه صعب جدا، فانت عايز تعمله باسلوب هاين الناس تفهمه تبسطه، ده سبب وجيه ان انت تكتب في الموضوع. في اي سؤال؟ القدر ده بقى اللي هو موجود. ده لازم القدر ده يعني يكون عندي سبب وجيه ويكون عندي القدر ده في نفس الوقت. يكون سبب وجيه وتكون متمكن. التمكن في ايه؟ اللي هم من 50 ل 70 او محاضره ساعه. او محاضره ساعه. سؤالين يعني هل ممكن ناخد كورسات يبقى عدد اقل او كده حاجات مركزه في هذا الجانب؟ يعني في ناس بتقبل سمعيا وبصريا اكتر ما تقرا، يعني تقبل معلومات يعني وتعرف تخزنها. السؤال الثاني لا خلينا سؤال. طيب احنا المراجع يا جماعه الكتب مش بتتحدد، مراجع مش بتتحدد كتب فقط، لا ممكن عن طريق السمع، ممكن فيديوهات، ممكن محاضرات، ممكن تعتبر المراجع اللي انتوا بتعملوها، التلخيصات اللي انتوا بتعملوها دي اسمها تلخيصات، اسمها مراجع ثانويه، فدي بتستخدم دوريات. كل دي حاجات ممكن تستخدم في انها تصبح المراجع اللي انت بترجع لها، او ال 50 70 كتاب خلاص. ولكن بتبقى يعني مش كلمتين، مش بحضر محاضره كلمتين واقول دي محاضره، لا محاضره اللي هي تبقى انا خدت القدر الكافي من اللي انا عايزه اسمعه او افهمه، غطت الموضوع كله. في نقطه امتى تعتبر محاضره؟ امتى تعتبر محاضره؟ بص هي المحاضره الثلاث ساعات دي ما تعتبرش اللي هي الكافيه قوي ان انا اعتبرها واحد، يعني ده ما بقولش عليها واحد، ولكن كورس كامل بعدد ساعات ممكن 15 ساعه، ده انا ابتدي اقول ان ده بدات تبقى اسمها مرجع. ممكن ارجع 15 ساعه كده بسمع وبطبق وكل الكلام ده. ممكن كمان من خبراتك، يعني انت حد في المجال دوت اللي بيطبق على مجموعه من الناس، دي خبرات ممكن ترجع لها. هو ينفع ان انا اذكر في المراجع في نهايه الكتاب ان انا مثلا كان المراجع بتاعي محاضره او كورس؟ مش محاضره يعني وليكن يعني الفكره اللي ينفع تذكر مش شخص موثوق منه. مثلا انت حضرت لحد موثوق منه، زي ما مثلا ممكن تقول ان انا جبتها عن طريق مثلا فيديو على اليوتيوب، هي دي هو نفس الشخص اللي قال المحاضره دي مثلا، فانت ده ممكن يعتبر مرجع. انت مفيش مانع ان انا اذكرها في الكتاب في نهايه الكتاب ان دي من المراجع. بص انا ما شفتش قبل كده ان ده لا يعني ده مش بتذكر، ولكن بتعتبر كايه؟ كان انت يعني معلومات استفدت بيها واثقلت نفسك بيها، بس كانك تكتب ده مرجع ما اعرفش. جميل. اللي عامل فن التأليف دوت دكتور طارق السويدي، وهو الشخص اللي بيقول من خبراته في التأليف وجد ان من 50 ل 70 كتاب هم كافيين للشرط دوت. انا دلوقتي لما اجي الف الموضوع ده مثلا بحر، تمام؟ موضوع واسع، موضوع شاسع معايا، تمام؟ هل انا هالف في جزء معين يشترط عليا ان انا اقرا كل الكتب الموجوده؟ يعني ممكن بعد ما الف يطلع نفس الكلام قريب جدا من شخص ثاني، ممكن يكون في كلام في وقت ان انا بقلد شخص او انا خدت كلام شخص. طيب خلينا دي هنجاوبها، اللي هو بقلد شخص او بقلد زيه، دي هنجاوب عليها واحنا ماشيين، هتلاقي الاجابه موجوده. بس هيكون من وحي خيالي انا من غير ما اقرا ما اعرفش في حد عامل نفس الكلام. اي حاجه بتعملها بتحدد الهدف. مهم جدا جدا وانت بتالف الكتاب يبقى قدامك هدف، والهدف بتاعك مكتوب، مش هدف وخلاص. ليه هدف مكتوب؟ الكتاب ده بياخد مننا وقت، ساعات ممكن يوصل ل6 سنين وانا بالف الكتاب ده، ممكن ياخد مني وقت. الهدف لو مش مكتوب يبقى حضرتك هتلاقي التناسق بتاع الابواب بتاعتك مش ماشي مظبوط، الهدف مش واحد في كل الابواب اللي انت بتكتبها. فمهم جدا وانت بتكتب اهدافك مكتوبه،
مثلا عايز ازود مهاره، عايز اغير قناعه، عايز اغير سلوك، عايز، فلازم هدفك يبقى موجود علشان ما تحيطش، لان الموضوع كبير قوي. يعني انت لو مش قدامك هدف هتلاقي فكره جذبتك رحت عن الموضوع الاصلي بتاعك. في الجزئيه دي كان دكتور طارق السويدان كان بيقول، كان في احد الكتب بتاعته كان هدفه انه يغير قناعه الشباب ناحيه مجموعه معينه. كان الكتاب دوت عن اليهود وفلسطين والقصص دي. الهدف بتاعه كان هو كاتبه، بس مش كاتبه في الكتاب، ولكن كان كل ما يتحرك علشان يجيب من المراجع كان بيدور على اكتر حاجه تخلي هذا التغيير، تغيير قناعه الشباب ناحيه هؤلاء الفئه، تبقى قويه جدا. فهو كان ليه هدف، وكان هدفه دوت حطه قدامه عشان لا يحيد عن هذا الهدف. جمع المراجع زي ما قلنا المره اللي فاتت، اللي هم بجمع المراجع وابتدي ارقامها 1 2 لغايه 50 60. الخريطه الذهنيه زي ما عملنا بالظبط هنا، وهو وجهه نظره ان الخريطه الذهنيه فعلا بتخلي كل الافكار اللي عندك تقريبا انت شايفها. الخريطه الذهنيه ممكن تبقى شايف لا انا اشيل الجزء ده، لا انا اضيف الجزء ده، لا انا ادمج الجزء ده، فدي بتديك حريه ان انت تشتغل وشايف بالظبط انت بتفكر في ايه. اكتب الفهرس. الفهرس ده هو خطه البحث او خطه الكتاب اللي انت بتكتبه. و في قانون لكتابه الفهرس ان بيتكتب 3 إلى 5. دي القانون بتاع كتابة الفهرس. 3 إلى 5 يعني إيه؟ يعني الفهرس بتاعك يتكون من أقل حاجة 3 أبواب وأكتر حاجة 5 أبواب. تحت الباب كل باب من 3 إلى 5 فصول صح. وتحت الفصل من 3 إلى 5 فروع أو مبحث. خلاص؟ فدي القانون بتاع كتابة الفهرس. ليه؟ أبواب أنا مش 6 أو 7. ليه مش 6 أو 7؟ لا مش من 3 ل 5 أبواب، بعد كده فصول، بعد كده أجزاء، فروع أو مباحث أو يعني زي ما بتسمى يعني. ليه؟ هو بيقول لك دكتور طارق السويدان بما إن هو صاحب هذا الفن وليه باع يعني كبير قوي في التأليف، فبيقول ان اكتر من 5 فصول يبقى مش ظريف، انما حتى باللفظ هو قايلها اللي هيزود عن 5 محدش هيتبعها، ولكن المفضل انها تبقى من 3 ل 5، واللي هيقلل عن 3 برضه محدش هيعمل له حاجه ولكن شكلها مش ظريف. خلاص؟ يعني في هل ده بينطبق على الحاجات الكبيره زي مثلا مجموعه الفتاوى الابتدائيه او الحاجات دي تبقى مثلا 13 كتاب، كل كتاب بقى بيبقى له فهرس من 3 ل 5 ولا بيبقى كل الحاجه الفتاوى مثلا مجموعه من 3 ل 5؟ طيب بس هو ده جزء الفتاوى ده حاجه ثانيه مختلفه عن اللي احنا بنتكلم فيه. دي موسوعه اكتر منها. ودي موسوعه اكتر منها كتاب مؤلف. هي بتطلب عدد صفحات معينه مثلا عشان يطلق عليه كتاب او كده، يعني مثلا من الى صحيح. برضو كان يعني الكتاب عشان يبقى كتاب اللي هم ممكن يبقى متعدي ال 250 صفحه. 250 صفحه بس مش الصفحات اللي هي صغيره دي، لا الكتاب. كتبنا الفهرس دلوقتي او شفنا قانون كتابه الفهرس. عد صفحات الكتاب بنفس الطريقه اللي اتفقنا بيها هنا. شايفينها؟ فاكرين ديت؟ هي دي بالظبط اعد صفحات الفهرس، ان انت بتجيب الصفحات بتاعتك الفاضيه وتبتدي تدون فيها المراجع بتاعتك. دي دون المراجع. اقرا برضه زي ما اتفقنا في الجزئيه اللي فاتت ان انت حضرتك بعد ما بتخلص الورقه ديت تتكلم عن جزء معين وتبتدي تقرا كويس جدا
وتفهم كويس جدا، ولكن في النهايه حضرتك بتكتب طبقا لهدفك انت، مش هدف الوضع المراجع دي. ده الفرق بين اللي احنا بنقراه ونفهمه هنا والتلخيص او عمل البحث. خلاص؟ ابدأ في الكتابة. في التأليف لما تيجي تكتب ايفن حتى في الماجستير والدكتوراه اكتب من غير ما تبقى قاعد عمال يعني ايه تظبط الكتابة، لا اكتب زي مسودة درافت كده، بتفضل تكتب تكتب تكتب، في النهاية بترجع تاني تقرا اللي انت كتبته وتعمل له عمليه تنقيح وتطلع لا الجزء دي انا مش هحطه، لا في هنا اختلاف ما بين الباب ده والباب ده لما اجي مش متناسق مع بعضه، فاكتب في البدايه على طول مسوده زي المسوده بالظبط. بعد كده هتكتب الكتابه النهائيه. في مشكله بسيطه ممكن نواجهها في بعض الاحيان، عشان ممكن في بعض الاحيان بعمل تلخيص كتير او كتير كتير. المشكله ان انا كتبت مثلا مسوده عشان خاطر خلاص هنقل الكلام ده في الورق المكتوب انه يتسجل. لو كتبت ما بعرفش اقرا الكلام اللي انا كتبته، لان لو قريته ممكن يحصل لي تشويش، وعندي مقدره ان انا الكلام ده اكتبه بنفس المضمون اللي لازم يوصل للشخص اللي هيقراه، ولكن باسلوب تاني خالص. فما بعرفش ان انا اكتب نفس الكلام تاني، يعني انا كتبت لوحدي لحد 10 اصلا، لو قريتهم كلهم تقريبا بيبقى عندي حاله تشويش، ما بعرفش الخص الكلام اللي انا كتبته وما بعرفش ان انا اكتبه تاني. خلاص كتبت مره تقريبا بنساها وبكتب حاجه تانيه خالص. يعني حضرتك مش عارفه انا دلوقتي مثلا المحاضره دي مطلوب مني ان انا الخصها مثلا صفحتين ثلاثه، تمام؟ او الخص اللي حصل كله في صفحتين ثلاثه. طيب انا المفروض دلوقتي هسلم الكلام ده كله صفحه واحده، ما اعرفش ان انا انقي الكلام اللي انا عملته ده الخصه في صفحه. طيب جميل قوي. ده عشان حضرتك بتكتب كل اللي اتقال، لازم حضرتك تعرف الفكره الرئيسيه فين وتبتدي، يعني دي مهاره، دي مش عادي كده، ودي مهاره حضرتك تبتدي يعني تأقلم نفسك عليها او تتعود عليها، ان انت تشوف اللي المكتوب كله الفكره الرئيسيه فيها فين. ممكن الباقي ده كله عباره عن شرح للفكره الرئيسيه، ممكن الباقي ده كله يتشال وهي دي بس الفكره الرئيسيه. فهو ده اللي بيوصلك طالما عرفت توصل للفكره الرئيسيه. في التلخيص اهم حاجه الفكره الرئيسيه تبقى عارفها، ونمره 2 تستوعب كويس قوي اللي انت قريته، نمره 3 تحلل اللي انت قريته صح، نمره 4 تركب. واخدين بالكم في الجزئيه دي؟ في التلخيص مهم جدا الفكره الرئيسيه تبقى واصله لك. الفكره لان انت بتلخص بفكره الكاتب مش بفكرتك انت. ففي التلخيص مهم جدا تبقى عارف الفكره الرئيسيه. نمره 2 تفهم وتستوعب الشيء اللي انت قريته، تستوعبه كويس جدا. نمره 3 عندك المقدره على تحليله. نمره 4 تركبه، تعيد تركيبه تاني باسلوبك انت. تاني بجد. في التلخيص اول حاجه الفكره الرئيسيه تبقى واضحه بالنسبه لك. نمره 2 الفهم والاستيعاب كويس جدا. نمره 3 التحليل. نمره 4 التركيب. اسمحوا لي نتنقل للنقطه اللي بعدها. طيب الكتابه النهائيه. هنيجي بقى للكتابه النهائيه. حضرتك زي ما اتفقنا هتقرا تاني اللي انت كتبته وهتبتدي ترتبه. اول حاجه هتكتبها ايه؟ المحتوى. اول حاجه هنكتبها ايه؟ المحتوى. بعد ما حضرتك عرفت تجمعه كله وبقى عندك المحتوى اهو، وتعمل له عمليه تدقيق سواء لغوي او علمي. يعني ايه؟ يعني حضرتك فقيه وبليغ في اللغه، لا معلش لو سمحت ابعته لحد تاني يقراه ويصلحه لغويا، وابعته لحد يصلحه علميا، يشوف المعلومات العلميه اللي موجوده فيه صحيحه ولا لا. خلاص؟ طيب نيجي لجزئيه مهمه جدا، كتابه الفقره. الفقره بتتكتب ازاي؟ الفقره
اول جزء فيها او اول جمله اساسيه فيها بتبقى هي الجمله الاساسيه، فيما عدا ذلك بيبقى شرح ليها. واصله؟ عشان كده اول حاجه حتى لما تيجي مثلا تستعرض كتاب تبص للفقره، اول جمله هي دي الجمله الاساسيه، هي الفكره الاساسيه اللي موجوده في الفقره، فيما عدا ذلك لو فهمتها مش مهم تكمل قرايه، لو ما فهمتهاش لا ده بقى في شرح واستفسارات وحاجات زي كده. الفقره بتبقى يعني قد ايه يعني؟ لا الفقره بتبقى من نص صفحه الى صفحه ونص. خلاص؟ بعد ما كتبنا الكتاب وخلصنا كل حاجه خلاص ودققناه وكل شيء، المفروض الكتاب ده بقى تعملوا عمليه اخراج يطلع للنور. طيب في عندنا اختيارين، يا اما بتطلعوا النسخه العاديه الابيض والاسود يا اما الملونه. بتفضلوا تطلعوه بأنهي نسخه؟ ملونه كلكم؟ على حسب ايه؟ ملونه اغلى بكتير، بس الابيض والاسود يعني ده اللي بيفضل عليكم هيشتروه اكتر. عارف انتوا بتقدروا تقريبا اي الملونه مش هيبقى في فرق قوي زي الكتاب العام الاخير بتاع محمد، هيبقى في حاجات كده. ايوه ابيض واسود يعني جامد. طيب كمان عم بحس اللي بيقرا ما يقدرش قوي بس لا في الوان حاجه جميل. طيب انا شايفه دي بالرغم ان الدكتور السويداني دي رايي فيها، بس انا هقول لكم رايه. رايه ان الكتاب الملون بيكلف الكاتب 4 أضعاف الكتاب الابيض والاسود، ولكن في المبيعات بيتباع 83% اكتر من الابيض والاسود. خلاص؟ بس انا شايفه ان كل واحد اول ما يالف اي كتاب او كتاب ليه براحته يطبعه بالشكل اللي هو شايفه مناسب ليه بصراحه، لان انا حاسه ان في اختلاف بين البيئه اللي فيها دكتور طارق السويدان وممكن عندنا، فاتخيل ان دي تجربه تبقى اوليه فاختاروا اللي انتوا عايزينه في الاول. افتكر الموضوع يرجع لموضوع الكتاب، لسه عايز تطبعه بالديوان او صحيح صحيح. وكمان الفئه اللي انت هتنزلها دي مهمه جدا، برغم ان هو ليه راي في ديت بس اتخيل ان دي هترجع لك. انا ما تعرفوش دلوقتي بعد خلاص الكتاب الغلاف بتاعه طبعا الكتاب ده ممكن يكون قوي، بس الغلاف بتاعه ده ساعات كتير قوي قوي بيعبر قوي عن المحتوى بصوره صحيح ما اتكلمناش فيها خالص. ما اتكلمناش فيها هنتكلموا فيها في ورشه العمل. خلاص؟ ليه؟ لان الكتاب دوت حضرتك ده بيراجع لذوق المؤلف. يعني انا يهم الناس ايه؟ انت حضرتك الكتاب صحيح، بعد كده دي الماده العلميه بتاعتك. بعد كده حضرتك الكتاب بتاعك حتى لو هو نفس الفكره بتاع الكتاب اللي جنبك، ولكن انت عايز الغلاف بتاعه شكله مختلف عن اللي جنبك، دي يعني ما فيهاش مش هنتكلم فيها، دي هتبقى راجعه لك. خلاص؟ طيب نعمل ورشه عمل جماعه بقى زي ما كنتوا تاني في ناس في ناس جت زياده. من العنوان بتاع الكتاب ده نبض المجتمع. تمام؟ تاني حاجه محتاجين نفهم بقى ان الناس ان قد ايه الشباب فعلوا دور عنوان باب يعني تاني باب اسمه سميناه شباب فعال. تمام؟ تالت باب ابتدينا نقول بقى الناس ايه التحديات اللي هتقابله هو عشان يوصل للوعي ده وللمرحله دي، فسميناها تحديات النجاح. اخر باب محتاج بقى تقول للناس الامثله الثانيه وتجارب معينه عشان توصلوا مثلا ان في امثله شباب ثانيه معروفه وصلت للنجاح ده، فسمينا الباب نماذج شباب ناجح. تمام؟ اخر حاجه بقى المراجع بتاعتنا طارق سودان، عمرو خالد، ومصطفى حسني، معز مسعود، ومن الاجانب روبن شرف. شكرا. احنا عملنا كتاب سميناه تنميه التفكير ورعايه الموهوبين. الكتاب ده ليه او الموضوع ده ليه اخترناه بالذات؟ زي ما بنشوف دايما دلوقتي في مصر وفي بلاد كتير عربيه في العقول دايما في موهوبين، دايما في ناس عندها مستويات عاليه جدا، بس للاسف ما بتلاقيش الرعايه الكافيه،
فبتضطر تهاجر او بتضطر تدور على حد تاني يرعى موهبتها. والامه محتاجه رعايه الموهوبين عشان تقدر توصل. ابواب الكتاب 3 ابواب، باب عن التفكير اسمه التفكير، باب عن الكشف عن الموهبه، باب رعايه الموهوبين. شكل الكتاب في اكتر من شكل الكتاب، في او غلاف الكتاب. في غلاف انه 2 شخصين بالغين بيشيلوا طفل صغير ناحيه الشمس، دول بيرمزوا لدور الاسره ودور المعلم او دور المؤسسات التعليميه. وفي شكل تاني اللي هو مجرد رسم مجرد للمخ وحواليه هاله من الضوء واسم الكتاب تحته، او شخص بينظر للشمس واسم الكتاب معاه. في مجموعه من العلماء طبعا حددناهم، الدكتور مصطفى محمود، الدكتور ابراهيم الفقي، في علماء الدكتور راغب السرجاني، في علماء اجانب زي مارزان والناس اللي اتكلمت في التفكير وتنميته ورعايته، في ديبونو ده عامل مراكز ديبونو لرعايه التفكير والموهوبين، وفي ستيرنبرج. دي اسامي العلماء اللي احنا هنستند بيهم ان شاء الله. بس في خريطه طبعا بقى لل انا قلت الابراج تحتها الرسول بقى يسيرون على انفسهم ولو كانوا خلاص. لا حرام والله العظيم انا بقول نصيحه. ممكن نخليها بعدين بعدين. بسم الله الرحمن الرحيم. معكم اسمي عز العرب. الحقيقه احنا اخترنا الموضوع بتاعنا بتركيز شديد، وهو عباره عن اسرار التنميه البشريه، اسرار التنميه البشريه في نجاح الفرد المسلم. ده كان الموضوع. بصراحه احنا اخترنا اسم للكتاب بتاعنا اسمه وصف النجاح، واحنا عملنا خريطه ذهنيه، يا ريت نركز مع بعض معانا كده. اسم الكتاب بتاعنا طلع وصفه نجاح، تمام؟ الموضوع زي ما قلنا قبل كده اسمه اسرار التنميه البشريه في نجاح الفرد المسلم، تمام؟ طب احنا ليه عملنا الكتاب ده؟ او ليه احنا عاوزين نألف الكتاب زي ما الدكتوره قالت لنا؟ احنا شايفين ان في حاجه ماسه لاستكشاف التنميه البشريه وابراز دورها في تغيير الفرد. في ناس عندها بتبقى محبطه جدا وفاشله في حياتها، ازاي نبرز الجوانب دي تبقى ناجحه والاثر الفعال في حاجات واقعيه لها اثر فعال. فاحنا شفنا ان الموضوع ده ابرازه ووضوحه حاجه ماسه للمجتمع في الوقت ده. طيب ايه هي محتويات الكتاب؟ ايه هي محتويات الكتاب؟ محتويات الكتاب اللي عندنا قلنا اول حاجه مفهوم التنميه البشريه، ده شيء منطقي، نبدا بالكتاب كده. ثاني حاجه تصحيح المفاهيم، في ناس فاهمه التنميه البشريه دي سحر ودجل وحاجات كده فاضي، لا احنا لازم نصحح المفاهيم دي في باب مستقل. الباب اللي بعد كده دورها في تغيير الفرد، هي فعلا قادره تغيير الفرد ولا لا؟ فعلا تغيير، طب تتغير ازاي؟ ازاي الثقه بالنفس؟ ازاي مهاره التواصل؟ كل ده بنعرضه في الباب الثالث. الباب الرابع جبنا قصص واقعيه لنجاح افراد مارسوا التنميه البشريه دي. وبعدين اخر حاجه قلنا وماذا بعد؟ طب انت بقى الدور عليك، انت تعمل ايه؟ ايه الواجبات اللي انت عليك تعملها؟ تمام؟ قلنا المراجع بعد كده اخر حاجه الخاتمه، قلنا مراجعنا هي القران الكريم والدكتور ابراهيم الفقي ورغب السرجاني، ويعني كل ما يستعان به في مجال التنميه البشريه. شكرا لكم. يلا يا مولاي، يلا يا رجاله، يلا يا رجاله. السلام عليكم. تسويق الكتاب بقى محمد صبحي. عبد الله حسين. طيب احنا دلوقتي فكرنا قعدنا ندور على حاجه بتمس مجتمعنا كله. ايه هي الحاجه اللي لقيناها بتمس مجتمعنا كله والثغر اللي لقينا نفسنا واقفين عليه واحنا كشباب، عذرا من الساده المتزوجين يعني، واحنا كشباب لقينا الثغر الكبير قوي اللي احنا واقفين عليه ان هو مش عايز اتجوز. يعني ايه مش عايز اتجوز؟ يعني دلوقتي في مجتمعنا 3/4 الشباب لاقيين في قدامهم مشاكل او 3/4 المشاكل اللي قدامهم في حته الزواج. انا هتجوز ازاي ولا هتجوز ليه ولا هعمل ايه؟ فجينا حطينا الابواب بتاعت الزواج. هيبقى عندنا بحبك. انا كمان. بس توقع واحنا عايشين. سنجل اب اند براود. طب ما يلا نتجوز. نتجوز ليه؟ طب نتجوز مين؟ وعشان ايه؟ هو احنا هنختار ازاي؟ ايه هي المعايير اللي بنختار عشانها؟ طيب حد فيكم فاهم حاجه؟
طيب احنا جينا دورنا على الموضوع ده فتره. اتفضل. دي الابواب اللي حضرتك بتتكلم فيها، دي ابواب دي الابواب اللي احنا بنقولها، هي اللي هنتكلم فيها. فهي بتحبه، هو بيقول لها انا كمان، هيتجوزها ازاي، هيعملوا ايه مع بعضهم، وهكذا. الدايره ديت ماشيه ازاي؟ هنوضح ايه المعايير اللي بيختار على اساسها العروس، وايه العروس المعايير اللي بتختار على اساسها الزوج او الشخص اللي هتقضي معاه بقيه عمرها وهكذا. دورنا كتير في الموضوع دوت، لقينا ان الفكره كلها ان احنا محتاجين برضه مراجع وكلام من ده. عايز طيب العلماء اللي احنا هنرجع لهم في الموضوع دوت. اتفضل. لا قول لي لما تفضل انت المراجع الاول. في دكتورة غادة في النبات، شيخ حامد منير. في عندنا برضه محمود المصري. الرئيس الكامل. مين اللي دخل رغم اديني عدد. طيب الغاب بتاعنا هيبقى عباره عن ايه؟ هيبقى عباره عن واحد بيجري وفي واحده وراه في واحده وراه ماسكه المأذون وبتجري وراه. بس شكرا. اكتشفتوا ايه من جواكم مؤلف ممكن يطلع حاجات كتير؟ هو بس في حاجه يعني طبعا حضرتك بهزار، هو احنا مثلا كتابنا فعلا مؤلف مش صح. كتابنا مؤلف مش صح. يعني ايه كتابنا مؤلف؟ مؤلف ما كتبش في العلم ده اصلا. بس حطيناها كده يعني. لا ده كان نادر من ديت ده نادر من المراجع. لا ما دي انا حطاها، دي انا متاكده ان انت مش محضر العلماء دي، انا كاتباها اللي قارئ خلاص وحابب يضيف فبيضيف، انما دي لا يعني دي مش لا مش مصداقيه. هم دول الكتب اللي هتالفوها فعلا، بس هي دي عشان تحسوا يعني مدى ان شاء الله يعني. بس متاكد جدا من حاجه مهمه قوي، قبل ما الف لازم التمكن السبب والايه علشان الف الكتاب، غير كده ما الفش. احيانا بنشوف كتب 150 صفحه 100 صفحه كل يعني مثلا فتره كده شهر ولا حاجه ينزل كتاب عباره عن 150 صفحه، فده كتاب ولا ايه الموضوع ده؟ كتاب حضرتك قلت مثلا حتى الادنى 250 صفحه. كان دكتور خالد السوداني يقول لك لما يجي يقول لك ايه في عمليه تثقيف الذات وكده، فيقول لك اقرا كتاب عشان تعيد الكتاب 200 صفحه. فالكتاب لو هم 400 اعتبرهم كتابين. فالكتاب مجازا اطلق عليه او يعني قريته 3 كتب صحيح. ف 200 صفحه هو قيمهم ده يعتبر كتاب. تقول ده كتاب يبقى 200 صفحه مش اقل من كده. يعني فاكر اللي هم في كتابات اللي هي بتاع دكتور الفقي، يعني هذا كتاب ده كتيب ممكن يكون على فكره يعني مثلا كام 106 صفحه، بس ده مش كتاب، ده ممكن حضرتك في نص ساعه تقرا. عايزك معلومه صغيره بس جدا، ان جميع علماء التنميه البشريه اللي حضرتنا وسمعنا عنهم وقرانا لهم بيقولوا ان العلم ده اصلا مش قران، يعني اللي بيقول 200 صفحه مع احترامنا الدكتور طارق السويدان ده من وجهه نظره هو. انت ممكن تعمل كتاب 150 تعمله 300 400 من وجهه نظرك انت، ده مش قران ونزل جديد. اكبر دليل قراءه الذهن. حد تقريبا سالني من شويه ده هو بيعرف يظبط من غير القراءات الذهنيه، طريقته طالما سهله يشتغل بيها خلاص. ده فعلا مش علم اللي هو منزل، لا. وحد سالني طب لو لقيت كتاب في السوق مش ماشي بالطريقه ديت، ده ما اعتبروش مؤلف؟ لا مؤلف خلاص. ولكن لاي حد حابب انه يتطرق لهذا المجال، وبما ان الدكتور طارق السويدان هو نتيجه خبرات كتير في التاليف عنده، فلقى ان افضل حاجه هو المنظر اللي هو طرحه ده. انما حد عايز يضيف يغير في المجال مفتوح. هل دلوقتي ماشيه ان هو حضرتك كتبت ورقه او 150 او كده، ماشيه ان هو دلوقتي عاوز كريزم ان هو ككتاب كل شهر ومفيش اللي هو اللي هي الانفورميشن نفسها ناخدها او اي معلومه ناخدها من الكتاب او كده، يعني هو عاوز بس مجرد ان هو يبيع كتب خلاص، ودي اللي ماشيه دلوقتي
بصي انا الفكره انا مش بعمل عمليه تسويق او بشوف السوق ماشي ازاي. انا بقول لو حضرتك جواك حابب ان انت تبقى صاحب علم بدل ما انت ناقل لهذا العلم، وانا اول ما بدات قلت الكتاب بياخد منك في التاليف ممكن يصل الى 5 و6 سنوات. عشان كده بقول لك هدفك لازم يبقى واضح قدامك. عمليه بس التنقيح بتاعت الكتاب والتدقيق وكل ده ممكن تاخد حاجه بتاعت 6 شهور. فالكتاب اللي هو بتاع انت نمت صحيت عايز تعمل كتاب بعد بكره بقى فيه كتاب، يعني اللي هو الربع ساعه اللي احنا عملناه وطلعنا كتاب، كتاب علشان يحترم والناس تشتريه ويبقى له اسم ومصداقيه لازم يبقى بطريقه ممنهجه علميا وليه وقته وليه المعلومات اللي فيه تبقى قيمه. برضه الكتاب لو حد فينا عمل كتاب مش هيقدر ان هو يبيعه غير لما يكون هو اصلا ليه اسم الناس تروح تشتري عشان خاطره. لا على الاقل في البدايه اكيد في طرق ثانيه لتسويقه، ان انت بتبتدي تنزله هدايا تعرف الناس بيه بشكل ما، يعني ليه طرق ثانيه. ابدا بس وحضر الكتاب وربنا يسهل هنشوف. لان هو بيروح المفروض ان انت بتروح لناشر. الناشر ده بيبتدي يشتغل معاك سواء بقى يعني انا ماليش قوي في قصه الناشر، ولكن ممكن يكون مش صادق مش امين مش ولكن في النهايه بتبيع في الاول وبتبتدي انت اول كتاب غير هيكون الكتاب اللي بعد كده هتبقى باختصار. طيب انا هستأذنكم عشان قربنا خلاص هنعمل ورشه عمل اخيره. ملخص النهارده هنرجع تاني للمجموعات زي اللي احنا فيها، بس كل حاجه هتكتبوها تكتبوا بالارقام، يعني تكتبوا نمره 1 كذا 2 كذا، خلاص في نقاط استفدتوا ايه في نقاط. في قهقه يا ابني في قهقه ورشه انا ما اقدرش اتكلم ورشه الدكتوره بتقول لك القهقه في الورشه مش كده طب مش تدخل معاهم كده عاوزين لهم هو زرعت البذره شفتوا ان المخرج هو اللي كان حاططني في دور الشر شفتوا ان المخرج هو اللي كان حاططني في دور الشر
شباب الصوت صوت يا شباب. لو سمحت خلاص بقى. مين اللي قال لي يا حاج؟ 5 جنيه. طيب ممكن بقى لو سمحتوا المجموعة الثانية كام نقطة؟ 13. المجموعة الثالثة 25. الرابعة 18. الخامسة 14. 14. أول واحد هيطلع يعرض المجموعة الثانية. اطلع انا ولا ايه؟ ولكن وهو بيعرض أي معلومة هيقولها عندكم زيها اشطبوها أو حطوا عليها خط إن أنتوا مش هتقولوها. واخدين بالكم من الجزئية ديت؟ اتفضل. السلام عليكم. أول حاجة كان تعريف البحث العلمي. يعني إيه بحث علمي؟ عرفنا أنواع البحث العلمي إيه؟ المشكلات اللي بتواجه الباحث. خطوات إزاي ألف كتاب معرفة. أنواع التأليف سواء كانت قصص أو روايات مثلا. معيار التمكن من التأليف قلنا إن أنا مثلا محتاج أقرأ كتاب من 50 ل 70. تمام؟ التعامل مع المرجع نفسه إن يكون في مقدمة، لو أنا بقرأ مقدمة وبعد كده خاتمة وبعد كده فهرس. ان الجمله الاولى في الكتاب يعني فقره معينه هي اللي بقدر افهم منها باقي الموضوع ايه. يعني ممكن اقرا الفقره وما اقراش الباقي. بتتكلم عن البحث ولا الكتاب؟ بتكلم عن الفقره مثلا. تمام؟ ان انا ازاي استشهد بالمراجعات بتاعت ناس تانيين. اتعلمنا ازاي نعمل خريطه ذهنيه.
مهارة التلخيص، انا بلخص لازم اقرا فهم وبعد كده تحليل وبعد كده ازاي اركب الكلام ده. عرفنا من فيديو العصور الذهبية واهمية الاسلام والحضارة بتاعتنا قد ايه كان ليها تأثير في كل المجالات، وازاي في كل مجال اثرت في حاجات تانية، رغم ان احنا ممكن ما كناش ندرك ان مثلا زي فكرة الكاميرا دي كانت فكرة بسيطة، وازاي الفكرة البسيطة دي ادت في النهاية لكذا حاجة، سواء كانت كاميرا ديجيتال او اي انواع تانية من الكاميرات. اخر حاجة بقى خطوات الفكر. شكرا. بعدين 14 نمرة 5. يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. انا سعيد جدا، وفي البدايه احب اشكر الدكتوره غادة سليمان انها شرفتنا النهارده، وهي بصراحه افادتنا افاده عظيمه جدا، واحنا اسلوبها الشيق وعرضها الطيب بصراحه احنا عاجزين على الشكر، فنقول لحضرتك جزاك الله خير. الحقيقه على اخونا الاستاذ علي عبد الفتاح هيشرح لنا الاستفاده، وطبعا هي الاستفاده مش هتقدر تتحصر، بس ده اللي احنا قدرنا يعني نوصله. طبعا مش هقدر ازعل على اخويا اللي اتكلم من شويه، خلصتنا بتاع 12 من ال 14 سنه. طبعا هو قال طريقه اعداد البحث العلمي وانواع البحوث. لا كل اللي قاله ما تقولش تاني عشان هي في فكره من القصه باينه. تمام. على طريقه كتاب المراجع وشروط التاليف، وعلى شروط التاليف قال حاجه واحده بس من التمكين اللي هي من 50 ل 70 كتاب. عشان نراجع نقول شروط التاليف كانت سبب وجيه اولا، يبقى عندك سبب وجيه وهدف ان انت عايز تالف الكتاب ده اصلا. ثانيا ان التمكين، الشرط الثاني في التمكين اللي هو تبقى تقدر تحضر لمده ساعه كامله من غير تحضير. تمام. ورشه العمل اللي احنا عملناها طبعا اتعلمنا فيها العمل الجماعي والشروط اللي هي التركيز وكده يعني. كيفيه اختيار الموضوع، انك ازاي تختار موضوع مهم وانت وسط مجموعه بحيث انك تحدد اهداف الناس كلها معاك في نفس الموضوع. كيفيه تحديد الاهداف وحصرها على هدف واحد بدون اختلاف بقيه المجموعه. وقلنا قانون الفيرست هو من 3 ل 5 فصول، وكل فصل من 3 ل 5 ابواب، وكل باب من 3 ل 5 اجزاء. اخر حاجه طبعا ممكن تكون تايهه عن معظم الناس اللي كانت موجوده، ان الفيديو اللي اتعرض هنا شفنا اثر الاسلام المندثر في العصور الجديده كلها، او السبب الاساسي اللي احنا اخترنا او اللي احنا كلنا جايين النهارده عشانه، ان اثر الاسلام اللي ضايع وسط الناس كلها، والعصور المسلمه والعصور الارهابيين الى اخره. ده كان اكثر استفاده بالنسبه لنا شخصيا مش بالنسبه للمجموعه، ان احنا قدرنا نبرز حاجه جميله جدا الا وهي اثر الاسلام في المجتمعات كلها حاليا ان شاء الله. شكرا. المجموعة الرابعة بس لو سمحتوا مش هيطلع، هيقول النقاط سريعة من غير شرح. السلام عليكم، انا سعيد حسين. اللي احنا استفدناه النهارده هو حاجات مش كتير، لان اخواتنا قالوا كل الحاجات اللي هي كنا كتبناها. بس اكتر حاجه استفدنا منها تكنيكس من حضرتك طول المحاضره. يعني في اول محاضره حضرتك كان الاستاذ عايز يسال حضرتك على حاجه، قلت له بعد المحاضره هترد علي فيها. فده تكنيك من التكنيكس ان هو اختصار للوقت يعني. في حاجات كتير برضه اتعلمناها كده. برضه في حته العمل الجماعي عملنا ورش اكتر من شرح النظري. برضه ان احنا طلعنا هنا اتعلمنا حاجات في مهارات عرض وتقديم، لقينا ان احنا برضه ممكن نعمل حاجه في تنميه بشريه باسلوب مسرحي او عرض تدريبي باسلوب مسرحي. شكرا جدا. حاجه من الحاجات المهمه اللي استفدناها ان كتابه البحث العلمي بتبدا بالمحتوى بعدين الخاتمه بعدين المقدمه، عكس ما الناس بتفهم انها لازم مقدمه بعدين محتوى بعدين خاتمه. حاجه مهمه جدا طريقه كتابه المراجع، ان نركب اللقب بعدين الاسم، سنه النشر، العنوان، رقم الطبعه ودار النشر والناشر. اسم الفيديو اللي شفناه في الاول ده طبعناه من على اليوتيوب، اسمه The Dark Ages and Arab او العصور الوسطى والعرب، مدته 13 دقيقه كامل. The Dark Ages and Arab او العصور الوسطى والعرب العربي، مدته 13 دقيقه. طبعا الخرائط الذهنيه وطريقه حذف الكتب الناس كلها اتكلمت فيها. دي بالظبط. اخر مجموعه 39. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. طبعا يعني انتم ما خليتوش مجال ان احنا نقول اي حاجه، بس يكفي ان احنا نشارككم الفكره ديت. وطبعا بنقول لاستاذتنا جزاها الله عنا خير، لان هي حقيقه فادتنا افاده على مستوى العمر مش على مستوى المحاضره دلوقتي.
فهنقول الحاجات اللي احنا استفدناها من خلال العمل بتاعنا دوت. استفدنا 3 انواع من ورش العمل. اول ورشه عمل ازاي فكره عمل كتاب. ثاني ورشه عمل اللي هي فكره ان احنا التأليف والبحث العلمي. تمام. استفدنا تاني من الموضوع ده انواع التأليف بتاعتنا، كيفيه الحصول على المراجع، استفدنا كيفيه اعداد بحث، استفدنا مستويات البحث العلمي، استفدنا توليد الافكار واختيار الموضوع وكيفيه كتابه المحتوى ومسوده عن الموضوع، استفدنا اعاده الكتابه باسلوبك، يعني انت لما تقرا الموضوع تصيغه تاني باسلوبك. استفدنا كتابه الفقره وما معنى الفقره وهي مكوناتها ومقدارها الحقيقي ان هي من نص صفحه لصفحه ونص تقريبا. واخراج الكتاب وغلاف الكتاب وعدد صفحات الكتاب وتنوع الفكره، تنوع فكره المراجع، ان المرجع مش فقط ان هو كتاب، لانه ممكن يبقى محاضره ممكن يبقى كورس. عندنا تاني الكتابه في النهايه، يعني احنا بنبتدي اخر حاجه بنكتبها في الموضوع هي المقدمه. تمام. وكتابه النهايه بتاعت الكتاب. التمكن في المحاضره لا يكون الا بقراءه من 50 ل 70 كتاب او حضور ساعه كامله او كلام ساعه كامله. التمكن في التأليف. التمكن في التأليف بياتي من عنصرين، العنصر الاساسي عنصر القراءه من 50 ل 70 كتاب او المحاضره لمده ساعه. مهارات كتابه المراجع، تجميع وتنظيم الافكار في ورقه، كيفيه كتابه المسوده او المقدمه. حقيقه تاريخنا العلمي، ان احنا تاريخنا العلمي يعني عظيم جدا ومحتاجين ان احنا نرجع له. النظر من اكثر من منظور للموضوع. اتعلمناها من الولد والاطفال اللي هم كانوا دخلوا المكتبه، كان يعني بص اليهم منظور معين من خلال الاعداد، اما في منظور حقيقي اللي هو عاشوه من خلال الفيديو بتاعهم. فكره ان الاسترلاب دوت من اختراع واحده اسمها مريم. تمام. وهكذا. ما نشرحش فكره الافكار اللي جوه. طيب اوكي. ورشه عمل تأليف كتاب، اكتشاف نفسك طبعا ان انت ان شاء الله ممكن في المستقبل ان انت يبقى ليك بصمه ويبقى ليك دور. الامانه العلميه ان انت ما تقدرش تطلع، ما ينفعش ان انت تالف او ان انت تلجا لحاجه الا لما تقدر توصل لفكره التمكن. لابد من تحديد هدفك في التأليف. حدد تأليف الكتاب حتى 6 سنوات، يعني مدة تأليف الكتاب، يعني في حد أدنى لفكرة تأليف الكتاب، ممكن تبقى 6 سنوات ممكن أكتر. لا ممكن أقل. وممكن أقل بس يعني وممكن أقل يعني العناصر يعني الفكرة لمدة تأليف الكتاب يعني ممكن تبقى 6 ممكن تبقى 5. شكرا لكم. الفكرة من الورشة ديت ليه عملناها بالشكل ده؟ عشان الناس ممكن تستكتر حكاية من 50 ل 70 كتاب يتكتبوا. لما دلوقتي بدأت اول واحد طلع قال مش خد وقت اطول، دي كانت اللي هو المرجع الاولاني وانت بتقراه بياخد منك اكبر وقت. ليه؟ لانك بتقراه وبتفهمه كويس جدا، المعلومات اللي فيه كلها جديده، ولكن كل ما بتنزل في عدد الكتب يعني تنازليا كده ان انت نازل بقى لل 49 والكلام ده، بتحس ان ممكن ما فيش معلومات نهائيه، فجست ان انت بتفر الكتاب ده عليك مش لاقي معلومه جديده. هي دي الفكره علشان ما تتخضوش من عدد المراجع الكتيره اللي انتوا اتحطت قدامكم. شكرا جزيلا ليكم.